اليوم ليست مرحلة يأس وإحباط. هو المشكلة الناس أحيانا بالعكس، إنه كل ما ازدادت الآلام، هو إذا ازدادت الآلام إيش يتطلب زيادة الهم والعمل، صح؟ كثير من الناس بالعكس، كل ما ازدادت الآلام ازداد يأسا، وإذا ازداد يأسا إيش طبيعي يترك؟ لن يعمل. طيب هي بالعكس، هي المعادلة بالعكس، هي المعادلة إنه كلما زاد الألم، المعادلة كلما زاد الألم ينبغي أن يزيد العمل، والعمل لا يمكن أن يزداد إلا بروح، وإلا بهم، وإلا بأمل، وإلا باستبشار، وإلا بشعور على الأقل بالتكليف. فالمعادلة مختلفة، ولذلك من أهم الأدوار اليوم التثبيت، التصبير، التبشير، عدم اليأس، عدم الإحباط، وأن يحرص الإنسان على الأقل في نفسه بأن ينجو عند الله سبحانه وتعالى، بأن لا يكون من الغافلين ولا يكون من اللاهين، وأن يبذل ما عليه، وأن يتكلم بالخير، وأن يأمر بمعروف، أن يأمر بنصرة، أن ينصر بما يستطيع، أن يفعل ما يمكن، لا أن يكون يعني غافلا لاهيا. صلى الإله صلى على الذي تجلى، صلاته دوام فحب